لسان حال السيدة رقية تقول هذاك اللي يحسب الجارخ ومو جارش عمل والحافر على الصدر هذاك اللي يحسب الجارخ مو جارش عمل والحافر على الصدر موجر هبتهن من نذان وصحت عليك هبتهن من نذان وصحت اطلبهن وانا فكنهن بدي تجاوبها السيدة زينب عليها السلام تقلها نادي لخياتك خنصرن براي نادي لخياتك خنصرن براي ايش ما له وقت خنصرن علي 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 نادي لخياتك خنصرن براي ايش ما له وقتي علي علي عاون ضايع خنصرن علي عاون ضايع خنصرن القبل يلعب بتركية رقية تقلها نادي لخياتك خنصرن براي ايش ما له وقت خنصرن علي عاون ضايع خنصرن القبل يلعب بتركية رقية روايتين من مخيلتي الرواية الأولى الإمام العباس في منتصف المعركة مثخن بالجراح والدماء سمع زينب تنادي أخاه أقدم إلينا رجع من نادة الحرة رجع من نادة الحرة يخطب السيف يا بس حال رجع من نادة الحرة يخطب السيف يا بس حال بكثر ما جمد فوق الدم سمين السيف ما ينشال رجع رجع يا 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 رجع من نادة الحرة يخطب السيف يا بس حال رجع من نادة الحرة يخطب السيف يا بس حال بكثر ما جمد فوق الدم سمين السيف ما ينشال رجع من نادة الحرة يخطب السيف يا بس حال بكثر ما جمد فوق الدم سمين السيف ما ينشال اجا وطر الزلم نصين مثل طر المقص بالشال الله اجا اجا وطر الزلم نصين مثل طر المقص بالشال اجا وطر الزلم نصين مثل طر المقص بالشال ثنر كبه يا مزينب وتبسم وتدرش قال شرين الطف وجنة ودين ودم حسين راس المال رجع يا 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 رجع رجع من نادة الحرة يخطب السيف يا بس حال بكثر ما جمد فوق الدم سمين السيف ما ينشال اجا وطر الزلم نصين مثل طر المقص بالشال ثنر كبه يا مزينب وتبسم وتدرش قال شرين الطف وجنة ودين ودم حسين راس كلكم ولد عشاير اللي اشتري قاع شي يسوي دك ثواية شي يقلها يقول ها هنظل ونود الروس وياكن ها هنظل ونود الروس وياكن ها هنظل ونود
ما لحقنا ندق ثوياتك. عندما أرادوا المسير فشدوا على الظعن فرفعوا رأس الإمام الحسين عليه السلام فوق الرمح. رفعوا رأس الإمام الحسين فوق الرمح، الرأس حي ويتكلم. السيدة زينب لسان حالها تقول له أخاف من الهويه بصوب الضعون ويحرك رأسك ورأس الرمح حاد، أخاف من الهويه بصوب الضعون ويحرك راسك وراس الرمحات. لا هو جرح واقعد وداويه، حسين الذبح ما يرهم للضماد. لا هو جرح واقعد وداويه، حسين الذبح ما يرهم للضماد. يوم الطف كسر كل المقاييس، الحياة ومحتواها تحول رماد. الرمح حاط راسه براس الحسين. يوم الطف كسر كل المقاييس، الحياة ومحتواها تحول رماد. الرمح حاط راسه براس الحسين وينظر للعليل بغيظ وعناد. وانا محتار ادور عن الحسين لو عن ابو فاضل عن الاولاد. انا محتار ادور عن الحسين لو عن ابو فاضل عن الاولاد. تلمست باذاني صوت عباس، انا يم الخيم والصوت لي غاد عبرته. تلمست باذاني صوت عباس، انا يم الخيم والصوت لي غاد عبرته. مشبهه بس قال انا عباس يا زينب ماكو دين وعلى الخيم صاد. عبرته مشبهه بس قال انا عباس يا زينب ماكو دين وعلى الخيم صاد. شو تقول له زينب؟ تقول الماي ابيض من سن جاهل، ها هالماي ابيض من سن جاهل، ها هالماي ابيض من سن جاهل، ها هالماي ابيض من سن جاهل، زورك من طق العباس.